إنه شعور لا يوصف. إني مسرورة جدا بالشباب الجزائري لأنه عنده وعي سياسي، ونحن ننتفض اليوم ضد الحقرة وضد السلطة المتسلطة. تحيا الجزائر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم سقط نظام الكوكايين، اللهم سقط نظام الكوكايين. تحيا الجزائر، المجد والخلود لشهدائنا الأبرار. الحمد لله نفرحوا، راهي اليوم الحمد لله الجزائر راهي انتصرت أكبر انتصار على ضمائر الفساد، على الناس اللي خربوا البلاد، أشخاص في الخفاء خلف الستار لا ترى، وكلابها في البراري تحرسها الذئاب، من سقط بين أيديهم عن الجزائر تساؤلا، نهش كما تنهش الفريسة بين الضباع والذئاب. أين أنتم يا أحرار الجزائر؟ الجزائر تتحطم بين أيديكم وأنتم في دنيا الغياب. أين وأنتم في دنيا الغياب. تماسيح أفاعي تنهش لحوم الأبرياء وسط الظلم والضباب، تماسيح أفاعي تكسر مجد الشهداء وسط الفساد والخراب. شعارهم جوع كلبك يتبعك، أو دمار أو خراب. نطلب من الشعب الجزائري أن يحب شعب جيشه ووطنه، فإنه في طريق الصواب. يلي ما خرجتوش للمسيرة، واش رانا نقول لكم احنا؟ انا هنا هاي العروقات الدنيا تحيس، واش نقول لكم؟ وكيلكم ربي، او انا نجريو على حقكم، او الشعب راه هاي مسايب، او الشعب او فاق بكريه، او نحوس اللي ما فاقوش، او اللي ما خرجوش، او لا دنكتوا الوجه ربي، راه حقنا. السلطة السلطة الى دنكتوا الوجه ربي، الى دنكتوا الوجه ربي، يرحم والديكم. يا البير نشف اخاها، والله غنشف، والله غنشف البير، غنخلي وليداتنا كش ما يريكيبيريو برك. او كرهنا من المقارونه والسباكيطي، والله غا كرهنا. لا يعني لا دنكتوا الوجه ربي يخرجوا، يرحم والديكم. لا ويحيى لا السعيد لا البدوي لا بوزيد، نظام جديد وما كاين والو، اي ما كاين والو. وحاطين الناس مش مثقفين، وحاطين الشعب مش واعي، الشعب عارف كلش يا ناس، خافوا ربي سبحان الله. الشعب فاقد، راكم تشوفوا كيف راهي خارجه، على واه راهم خارجين الناس الشيء هذا كل، على واه النظام يحاول لازم يغيروه، والشعب هو اللي يولي يتصرف ويتحكم، وهو الكلمة اللي يقولها هو اللي يمشي. سبحان الله، هما يحاولوا يتحكموا فينا، والشعب كله يحاول يولي يستعمرنا. حنا كرهنا وملينا، والناس فاقت اللي جا الكل عرفت الشيء هذا. التدخل السريع ضد هذو تاع الفساد، هذو ماناش قابلينهم يقعدوا، سرقوا بزاف بزاف، 50 سنة وانتم تسرقوا ما شبعتوش والله. يا هيا خرجوا dégage من البلاد هذه، خليوا الشباب يحكموا السلطة. ونقول هذه البلاد استحفظوا بها وطنكم، ما كانش معز من الوطن هذا، وطن ضحات عليه الرجالة. اسمحوا لي برك، ضحات عليه رجاله، وانا مع الشعب، والشعب هذا ما كاينش وطن اخر يحملو غير وطنه، دار تاعو هذا. وحنا نتمنوا ان شاء الله اللي فيه الخير يجيبه ربي. كل شيء مهنئ سكان ولاية سطيف على هذه الفرحة الجميلة المعبره على ازالة وذهاب هذه العصابة التي أفسدت كل أخضر وكل يابس. نعم كالجراد أو أكثر من ذلك. نعم، وكل ما أتمناه من السكان يعني أن يكون المسيرة السلمية تدعو إلى الخير والتعاون فيما بيننا، القوي يساعد الضعيف وهكذا. لا واشنطن لا باريس وحنا نديروا الرئيس، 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 لا واشنطن لا باريس. شوف الشيء مهم الان باش يعرف الشعب باللي ما كان حتى واحد يمثله، واحد ما يركب على الحراك الشعبي هذا الشعب اللي خرج للطريق ما نقبلوا حتى حزب يمثلنا، احنا الشعب وحده اللي يمثل نفسه. ثانيا يجيب لك الحل تاع الابراهيمي يقول له روح المشكل تاع لبنان اللي درته، والله تاع واسمه تاع افغانستان، مشكل العراق. اما العمامره من انت حتى تتكلم باسم الشعب؟ وليعرف الجميع ان فرنسا راهي مازالت هنا. ماكرون dégage، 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 ماكرون dégage. ما نسحقكمش، لو كنا يتماك منا. او كرانا زدنا معاه، شوف زدنا مع الارهاب، كبرنا مع بوتفليقه، الوقت روحوا وقتينا صاي صاي ما نحتاجوكمش، النظام السرار انتوما اللي كليتوا البلاد، قيلونا كليتوا البلاد، نهبتوا البلاد، بعتوا الغاز، بعتوا البلاد والغاز اللي فيها. ما نحتاجوكمش، ما نحتاجوكمش. الحمد لله، الحمد لله يا ربي. احنا من شفنا قداد ونسكن في الفوضوي، فهمت؟ نسكن في الفوضوي في اشياء، سكنه ما عطاوها ليش، خدمة ما عطاوها ليش، عندي 300,000 هذا مكان. راكم درتوا لنا des dégâts في ال génération هذه، درتوا لنا dégâts لا بالان. اتينا اليوم واجتمعنا في هذا المكان لنعبر عن رفضنا للحقرة ونهب مال الجزائري، ونحن يعني متحدون على كلمة واحدة إلى أن ترحل العصابة، ونحن نرفضها رفضا تاما، نرفض ألاعبها وأساليبها الخبيثة. تاع الإمارات، إبراهيمي الإمارات. dégage ويحيى سعيد بدوي كيما راكم، الحكومة النظام كيما راه dégage، رانا ملينا منكم، الله يبقي عليكم السر، اخطيونا على وجه ربي. عينا من العشريه السوداء، هم يهدوا فينا عشرية سوداء، عشرية سوداء، عشرية سوداء. عندنا اليوم الحمد لله طلع الشباب، بربي ان شاء الله تشرق نور الشمس ويطلع الجيل على الشباب ونعيشوا bien يا خويا. ملينا la misère، الحكره، الاستقلال، الاستقلال يا خويا. حنا عينا من الحكومة هذه، درنا فيها ثقة وعطينا كلش، حنا معاها مشينا معاها la fin ام درمان معاها la fin compte يا خويا. عياو الشباب، لا عياوهم من كلش، من نواحي اكل، من نواحي اكل. عينا يا خويا والله عينا.